सूरत النساء का 13वां शुरू وما كان لمؤمن أن يقتل مؤمنا إلا خطأ ومن قتل مؤمنا خطأ فتحرير رقبة مؤمنة ودية مسلمة إلى أهله إلا أن يصدقوا فإن كان من قوم عدو لكم وهو مؤمن فتحرير رقبة مؤمنة وإن كان من قوم بينكم وبينهم ميثاق فدية مسلمة إلى أهله وتحرير رقبة مؤمنة فمن لم يجد فصيام شهرين متتابعين توبة من الله وكان الله عليما حكيما. पारा नंबर 18 रुकू नंबर 8 أعوذ بالله من الشيطان الرجيم 18वें पारे का 8वां रुकू शुरू सूरत नूर का 2रा रुकू शुरू إن الذين جاءوا بالإفك عصبة منكم لا تحسبوه شرا لكم بل هو خير لكم لكل امرئ منهم ما اكتسب من الإثم والذي تولى كبره منهم له عذاب عظيم لولا إذ سمعتموه ظن المؤمنون والمؤمنات بأنفسهم خيرا وقالوا هذا إفك مبين. यस सूरत कौन सी है यहाँ पर? सूरत नूर सूरह नूर में कुल आयत के रुकू कितने हैं? 63 आयतें नूर सूरह नूर की आखिरी आयत पढ़ी ألا إن لله ما في السماوات والأرض قد يعلم ما أنتم عليه ويوم يرجعون إليه فينبئهم بما عملوا والله بكل شيء عليم. यहाँ पारे का कौन सा रुकू खत्म हुआ? 15वां कौन से पारे? 18वें पारे मुसाहिब नंबर 4 तक रहमान संगाने मौलाना अब्दुल वाहिद साहब इमाम व खतीब